احنا اليوم في غابة الشلالات. الجو شوية مغمم، مكايناش الشمس، قضية ناعسة. غابة الشلالات. غادي نديرو شوية البيكالا، نلعبو في شي طراجيات، شي باركورات صغار، نديرو تسخينات كيما بانت شميشة. فوالا الروك رايدر 500 في اس المقاتلة مازال صابرة، مازال كضرب معنا الطريق، خدامة امارش مزيان، الله يعطيها الصحة. اذا هذا هو ربيع حياني بيس. الهدوء والكالم في غابة الشلالات. هذا الجدار العازل ديال برلين، هذا هو الجدار العازل. اذا غنتحركو ان دو تخوا. حركوا الثقة شوية، حرك الثقة. اولي
الرملة الرملة الرملة. إياه يلا سيمبولي فانيا. C'est un bon trajet. سسبونسيون خدامة. السوق هذا البيكالا داو الداون هيل. اليوم تلاقاو مع شي حلو ما فيهاش، الله يبعد لنا على بلاد. EV composer. This is the EV composer. بلاصة زوينة هذه كتعجبني، فيها هاد النوار هادشي. Fuck you. خي الهدوء التام. الحيط ديال الغابة شوف ضربة فيه الشمس كيبان واحد الكونستراس بحال اللي فيه ديال الاش داير. بيكالات ندخل معاهم مونطاج شاو. هما الصيادة كيصيدو، كاين الصيدة ديال الحجل والرنب طالقين السلاقة. السلام عليكم. السلام عليكم. الله يعاونك. الله يحفظك. هاد الجبال هادو كنكون في الدار وكنبقى حاضيهم بالجمال، كنشوف ابسط حاجه كتحرك هنايا، الحجل، الرناب، الطيور الكاسره، النسار، ولا بزاف الحيوانات كتحرك
اللي كتعندك دقة الملاحظة تشوف شحال من حاجة زوينة كاينة هنايا في هاد البلاصة اللي دابا كتبان لك حتى راه ما فيها والو. ديما كنبقى حاضي بالجمال من الدار. خرجنا للشانطي باش نقطعو الجهة الاخرى لواحد الجبل، نديرو دويرة فواحد البلاصة الفوق فواحد العقبة، نرجعو ندورو مزيان فهاد القنت هدا. كاين ما يدار وكاين ما يدار. عقيبة هي ما بيهاش. هادي اللي الفوق راه روضة، الروضة ديال سيد اليماني وقيل هادي السمي اللي كيقولوا له. واحد العام كنا جينا هنا نصيدو، انا راه مبلي بالصيدة لاشاس. ملي كنجي هنا ما كنبقاش مقابل بيكالا، كنولي حاضي في الارض الحجل ولا السمان ولا شي حاجه تخرج. واحد العام كنا كنصيدو هنا واحد الطير كبير، ماشي تا بوعميره ولا داكشي اللي كيقولوا ليه، ترى بحال كبير بزاف. كان واحد الفرق ديال الحمام سارح هنايا، كان وقت الحرث هو يضرب جوج حمامات فوق من البوط وشركهم باق كيبالك راسه تقطع دفارو ماضين. قربنا الروضة. العقون وباغي نقز. عرفتي كي كتبان الدنيا من الفوق. تنطلعوا هنا وغنوريكم. يلا هوبلا. شو كي كتبان الدنيا. غار ديال السند الحمر راه هو. احسن حاجه يجي الواحد هنا تكون عنده جمال. انا عندي واحد جمال كاينه في الساكادو. مره كنجبدها وكنبقى نشوف لي طراجي، نشوف الطريق واش مدوزه ولا مدوزاش، نشوف من القدام شنو كاين. نتمنى ندور ونبقى نشوف شي بلايص ما عمرني ما شفتهم ولا ما عمرني ما وصلت ليهم. كاين بزاف د الحوايج زوينين هنا.
غادي نرجعو مع الطريقة اللي جينا منها، نهبطو في هاد العقيبة نديرو الطريق من لهيه، نرجعو على دوك السكان فين كاين لهيه ونرجع للدار، ولا نزيد شي بلاصة أخرى على بركة الله. واو عرفتي على فيتاس غالبا الفيلو. واو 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 في هاد الكورس. نرجعو مع الطريق هادي فيها العقبة شوية، ولكن هي زوينة. القليعة، البلاصة كيقولوا لها القليعة، فين كتبان هاديك الدار صفرا كبيرة على عهد النصارى. داكشي بقى تما ديكور زوين وبلاصة جات فيها واعرة. كاينين الدراري صحابي هنا بزاف، تحية ليهم اللي قراو معايا كلهم كيسكنوا هنا واحد بواحد.